يا بلدنا عوا عوالا يا عوالا يكريانجالاي عوا عوالا يا عوالا يكريانجالاي عوا عوالا يا عوالا يكريانجالاي عوا عوالا يا. سلام. رحلة ومغامرة جديدة. هالمرة راح أزور واحد من المحلات اللي من زمان كان نفسي أزورها، وهو لاليبيلا في أثيوبيا. لاليبيلا عبارة عن معابد محفورة بالصخور بشكل عجيب. هي بالنسبة لي واحدة من العجائب الدنيا، بس يعني الغير رسمية. هيك وصلت أديس أبابا، وهاي معي المدريخ بيني. سلام بيني. رايحين على الأوتيل، نريح شوي وبعدها كاملين لف. صار ركاب صد الشنالفة تعريف أقدو عرضوت لنيا صار النومتو صدق زنيا صدق زنيا صدق زنيا عوا عوالا يا عوالا يكريانجالاي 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 حاليا موجودين في مطعم يودا في السينيا. هاي بيني معاي. مطعم بقدم اكل محلي، مع كمان بتضمن فقرات شعبية، اغاني، رقصات. زي ما انتم شايفين اجواء كثير مميزه يوم الاحد. بعرفش ليش حاسس حالي لحالي اجنبي هنا اللي بلف بالشارع. كثير نصحوني ما انه اخذ حذري ما الفش بالشارع مع الكاميرا وهيك، لانه في كثير انه ممكن كثير انه في كثير سيركات ودير بالك. مع هيك اصريت اني الف بالشارع واورجيكم الاجواء. وهي اجواء اديس ابابا، احياء اديس ابابا. أجواء كثير مميزة اليوم بساحة كنيسة مداني يالم، أكبر كنيسة في أديس أبابا. موجودين في توموكا كافيه، أشهر مقهى في اثيوبيا أديس أبابا. توموكا كافيه بحضر قهوة بأجود أنواع القهوة المحلية اللي موجودة بإثيوبيا. زي ما شايفين محل كثير مشهور، كثير سياح يجوا خصوصي يجربوا القهوة.
وصلنا سوق ميركاتو، أشهر معالم أديس أبابا، وهو عبارة عن سوق مفتوح بضم حوالي 7000 محل، وهو أكبر سوق مفتوح بأفريقيا. هنا ممكن تلاقوا كل إشي يعني بيخطر ببالكم. بنصح تزوروه لأنه واحد من المعالم المشهورة، بس عشان توصلوا هين ممكن تاخذ معكم الطريق بين ساعتين لساعة ونص بسبب الأزمة. زي ما انتم شايفين بسبب الأزمة البضاعة بينقلوها على يعني البضاعة اللي بيركبوها أشخاص أو عن طريق دواب حمير، لأنه هنا زي ما انتم شايفين أزمة إشي رهيب. أتفقد all of this basket, injera basket, and traditional injera basket, especially this time, it's a holiday time. All the old person is coming to buy here. Like for example, this one also injera basket. Okay, now we are found with cheese basket. Cheese meat is made of cow. This is not fresh. The fresh. That is a butter. This is a false banana made of round. هذا نوع الشجر الموز بحضروا منه نوع من الحلوى، يعني من الجذع تبع الشجرة. يعني كمان ممكن تلاقوا إعادة تدوير لكل شيء، بيحولوا مثلا الجلان هاي الموجودة البلاستيك لأحذية زي هيك. كل شيء هنا ممكن يدوروا. الحديد بحولوا لأدوات جديدة، كل شيء. ما بتتخيلوش قديش هنا في ضغط وفوضى وكثير ناس. حتى يعني الجاي تور ما بينصحني انه ما افوت هنا مع كاميرا او حتى تلفون لو جوا الميركاتو، لانه احتمال كبير ينسرق. مع هيك ناخذ المخاطرة عشان نصور المحل. زي ما انتم شايفين ضغط، يعني اللي ما بتحمل ضغط وهي ما بنصحه يقعد من هين اكثر من 15 دقائق. احنا موجودين بمنطقة ميكيلي، متوجهين لمنطقة العفار علشان نشوف صحراء الدالول وارتقالي فولكانو. وهيك بنبلش جولتنا باتجاه صحراء دالول لمدة 3 أيام. هاي معي احنا متمتعين جدا. Hi, Jenny. Hi, that's Jenny. That's Tamar. الشوفير تبعنا دانيال معنا لمدة 3 أيام، متجهين لصحراء الدالول باتجاه بركان إرتايلي، أحد البراكين النشطة في العالم اللي ممكن تتقرب عليها وتشوفها من قريب. بنشوفكم لقدام.
موجود في منطقة العفر، وهنا بيستخرجوا الملح. درجة الحرارة هنا اشي مش طبيعي، رهيب. درجة الحرارة كثير عالية لانه هاي اكثر منطقة منخفضة في العالم زي ما انتم شايفين. وهنا معانا جماعة من منطقة العفر، عمكم ياسين وعمكم محمد. سلام. Yeah, is the commander the same age? Oh, I see. Oh, okay. Oh, right. Oh, that's a bit different, isn't it? سلام. على الاغلب احنا موجودين باخطر نقطة في العالم. احنا موجود حاليا بصحراء الدلول في مناطق قبائل العفر. عشان ندخل لهنا احنا اخذنا موافقة قبيلة العفر. موجودين احنا بمنطقة الدلول اللي هي فيها حمم بركانية. هاي الحمم بتطلع غازات سامة. كمان الارضية تحتك غير ثابتة، ممكن بأي لحظة تقع فيك. بنضيف على هيك انه احنا اصلا موجودين بصحراء درجة الحرارة عالية جدا. وبإضافة لهيك احنا موجودين على الحدود الاثيوبية الاريترية، اللي هنا منطقة صراعات، منطقة اشتباكات دومة. ممكن بأي لحظة تصير اشتباك مسلح بين الجنود الاثيوبيين والجنود الاريتريين. بالشهر اللي فات او قبل كم شهر مات سائح ألماني هنا. اتجاه فوهة بركان إرتايلي بعد سفر أكثر من 9 ساعات بالسيارة. متواصلين بكمان 4 ساعات مشي بتسلق الجبل حتى نصل فتحة الفوهة. وصلنا الفوهة، لكن راح تكون علينا صعب نشوف الحمم البركانية بشكل واضح لأنه في كثير دخان كثيف بيطلع من الفوهة. سلام. وصلنا كنائس لاليبيلا. وراي كنيسة سانت جورج، واحدة من 11 كنيسة بلاليبيلا. الكنائس هذول مبنية من 900 سنة. مبنيات الاشي رهيب فيهن ان محفورات بجبال صخرية من فوق لتحت، طبعا من 900 سنة بأدوات قديمة. فأخذ لهم وقت شغل لبناء ال 11 كنيسة حوالي 23 سنة. طبعا الكنائس انبنوا بأوامر ملك لاليبيلا بهذيك الفترة. Oh my goodness.
سلام. اللي انتم شايفينه وراي هو عبارة عن سوق الأحد، بتجمعوا فيه الإثيوبيين كل أحد. اللي عنده أشياء يبيعها مثل غنم، بيض، بقر أو أي شيء اللي عنده بيجي هنا بتجمع، بيجيب بعرضها. وكمان الناس اللي بدها تشتري هاي الأشياء كمان بيجوا هين بيشتروا من الناس اللي بتعرض. زي ما انتم شايفين تجمهر جد كبير. بيجوا من مناطق بعيدة، بيجوا من مناطق جد بعيدة، بيجوا ماشي مع الأغنام، مع الأشياء اللي بدهم يبيعوها. وهيك وصلنا لنهاية رحلتنا في اثيوبيا. رحلة كانت كثير مميزة. بنشوفكم الرحلة الجاي. سلام.